بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا صدق الله العظيم. رئيس الحفل الكريم وأساتذتي الأجلاء وحضرات الحكم، إن موضوع خطبتي اليوم في هذه الحفلة السعيدة الأرض المقدسة والمحافظة على حرمتها. المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرقة، بقعة منورة، بقعة نيضت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، بقعة مربوط بها تاريخنا المشرف. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله، فول وجهك شطر المسجد الحرام. لكن يا إخواني، هذه البقعة التي احتل عليها الغاشمون الظالمون، احتل عليها الطاغون الكافرون، احتل عليها غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. القدس أرض البركات والنبوات، القدس أرض الرباط والجهاد، القدس ثالث المدن المعظمة في الإسلام، وهي من المساجد الثلاثة التي لا تشد الرحال إلا إليها. إن قضية القدس أو قضية فلسطين هي قضية المسلمين الأولى، هي قضية الإسلام والقرآن. لا يجوز للأمة الإسلامية أن تضع هذه القضية دبر آذانها أو وراء ظهرها. تفرض هذه القضية الإسلامية الحساسة على الأمة الإسلامية أن تهب لتدافع عن حرماتها، لتدافع عن مقدساتها، لتدافع عن دينها وشعائرها. أيها الإخوة، ولا تمكن مقاومة هؤلاء الصهاينة إلا بالقوة الإيمانية والقوة الجهادية وبالانتفاضة التي لفتت أنظار العالم شرقا وغربا، شمالا وجنوبا. نرى إسرائيل مع قلة عددها مجتمعة القلب ومجتمعة الفكر ومجتمعة العزم، ونحن مع كثرتنا متفرقون متقاتلون. اليهود شر خلق الله مجتمعون، نحن متفرقون، فهم أصحاب قوة وبأس شديد، فصرنا أضعف خلق الله في الأرض. أيها الإخوة، لا تخلو هذه الأمة من رجال صادقين وشبان مستشهدين يسعون إلى سبيل الموت فرحين باسلين، كما قال الشاعر: ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي. هذا هو سبيل استرداد الحقوق، هذا هو سبيل تحرير فلسطين. أيها الإخوة، المسجد الأقصى وأرضه المقدس تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهل صوتها، فيقول: أين العلماء الغيجون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين أصحاب
أصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا نفوسهم الغالية، الذين يتبعوا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا؟ أنتم أخلاق هذه الجماعة الباهرة، أنتم بارد الأسلاف الغيورين الذين أقروا مضاجعهم وهم الشريعة وشعائرها. فكيف تشاهدون هذه الإهانات بأعين رؤوسكم؟ وكيف تنامون نوما سباتا، نوما عميقا؟ يا أيها الملوك والرؤساء للعالم الإسلامي، قوموا من سباتكم العميق واتركوا مصالحكم الذاتية والسياسية ورابطوا ثغوركم وشعائركم. وفي الأخير ندعو الله أن يوفقنا للمقابلة العظيمة والجهاد في سبيله ونسعد في الدارين، وما توفيق إلا بالله.